بما ان ده اخر جزء من سلسلة ليلو وستيتش، وبجد كانت سلسلة جميلة وممتعة، وانتوا بينتوا ده بعدد اللايكات اللي على كل جزء. فقبل ما نبدأ ما تنساش يعني اللايك. تقول لهم قائدة المجلس انا هضطر اخلي كوكب من البشر وادمره، انه دلوقتي مليان بالتجارب الجينية الغير قانونية، ولكن ليلو وستيتش بيقول لها ما ينفعش تعملي كده لانهم من العيلة وكل واحد فيهم ليه فايدة، زي سباركي اللي بيشغل المنارة، وكمان زي ستيتش اللي عايش معايا وبيساعدني، واكيد كل واحد فيهم ليه الحاجة اللي بيعملها. فبتوافق قائدة المجلس بس بشرط ان ليلو وستيتش يدوروا على التجارب ويعرفوا كل واحد فيهم مميز في ايه. بيبدأ الفيلم في مجلس المجرة، والقائدة بتكرم ليلو وستيتش وجامبا وبوكلا لأنهم قدروا يمسكوا ال 625 تجربة اللي اخترعهم جامبا، وقدروا يحولوهم من كائنات شريرة لكائنات طيبة. وبتروح لجامبا وبتديله مفتاح المختبر بتاعه اللي خدته منه في الجزء اللي فات.